الجميع، يعني شايف، يعني فوق، يعني ضوء، يعني ماشي سكة في ربوع الوطن، إيد بإيد ويا ناسها، إيد بإيد ضد المحن، يعني ظلة لما تبقى الدنيا نار، ولما تيجي عتمة جامدة يبقى في الدنيا النهار. الأهل حلم وعلم وسنين كتيرة في عمرنا، هو لينا هو بينا، نسر طاير عمره ما يوم يضيع، عشان كده كان لازم يكون فوق الجميع. على نسر الأهل والحرية طاير في السماء في السماء في السماء. اللي بنى مصر كان في الأصل حلواني، وعشان كده مصر يا ولاد، مصر يا ولاد حلوة الحلوات. الحلواني كان بيشجع الأهلي، تصدقوا إنها مش نكتة؟ تفتكروا اللي بنى كل الجمال ده، اللي فكر واللي خطط، أكيد شبه صالح وبيبو، شبه اللي تعودوا الانتصار. اللي بنى مصر أكيد عمره ما عرف. الأهلي فوق الجميع شعار اختاره المايسترو صالح سليم، وهو برضو اللي قال ان الأهلي ملك اللي صنعوه، واللي صنعوه هم اللي بيشجعوه. الشعارين دول مرتبطين ببعض وبيفسروا بعض. هو فوق الجميع بدول بناسه اللي شايلاه في القلوب، اللي ماشية معاه السكة لآخرها، اللي مش فارق معاها مين وامتى، كل اللي فارق معاها فريقها. الأهلي عندها مش نادي وكيان، الأهلي عندها عنوان. عندها شان فيه الزبان، وبأعلى صوت واحد دايما مع الأبطال، جمهور كبير جمهور عظيم، والوقت جه نرد فيه. هو ليه الأهلي فوق الجميع؟ لو عرفت تبقى عارف إنه فعلا يستاهل يكون شعار، لأنه أكبر من أي حد ومستمر قبل وبعد أي حد، لأنه عمره ما في يوم كان لاعب ولا مدرب، لأنه جمهور. هم دول في الظلمة النور، هم دول اللي بيعدي بيهم أي سور، هم دول اللي بيهم فوق الجميع، اللي صنعوا مجده وبيهتفوله من زمان. هم دول أصل الحكاية والبطولة والكيان. الكيان مبني عن حرية مهما كان، دي مبادئ وتاريخ أحرار زمان، اللي علوا اسم الأهلي في المكان، حلم لطفي وسعد أنصر وأمان، نفدي نادي وطنية بدمنا، يعلى نسر الأهلي والحرية طاير السماء في السماء. الأهلي فوق الجميع عمره ما كان شعار في أي معنى للغرور، بالعكس دقق شوية في الشعار هتلاقي ألف معنى، لكن معاني بيفهمها الكبار. فوق الجميع مفيش حد مهما عمل يكبر عليه، هو الكبير، هو البطولة والمنصة والتاريخ، هو اللعيبة والمدرب والإداري، هو الطريق، هو الهدف والفرحة والصرخة اللي تملى الكون أمل، هو الصديق.